حلقه النهارده هتكون مختلفه يا شويه. عمار انت جبت التيشيرت ده منين؟ ده من دهب. بكام؟ حلقه ب 100 جنيه. حلقه طب النهارده. ما تديهولي طيب. يا عم سيبنا ركز بقى. خده قلعهولك دلوقتي. هاخده منك بعد الحلقه. حاضر كمل. ماشي. حلقه النهارده هي حلقه مختلفه جدا. حلقه النهارده هنتكلم فيها عن التجهيزات وكل الحاجات اللي ممكن تاخدها او ما تاخدهاش وتعمل حسابك على ايه. في مشكله دايما بتواجه المصريين وهي ان احنا بنحب قوي نبضع ونحب قوي ننفخ الشنط. طيب احنا متحكمين او في حاجه بتحكمنا وهي مقاس الشنطه او وزن الشنطه. دايما شركات الطيران بيحطوا وزن معين، يعني في شركات طيران بتحط 20 كيلو، في شركات تانية بتقول 23 كيلو، وفي شركات تالتة بتقول لك ممكن تاخد شنطتين 23 كيلو. فانت طبعا قبل ما تطلع الطياره او قبل ما تحجز تذكرتك لازم تكون عارف ممكن تشيل قد ايه. في ناس بتحب تجيب الشنطه دي ماشي، وفي ناس بتحب تجيب شنطة الرحالة الأمريكي، ودي شنطة بتكون صغيرة شوية بتحطها ورا ظهرك، مش بتحتاج ان انت تقعد تجر بقى في شنط وراك، وساعات مش بتحتاج ان انت تدخلها في الطيارة، ممكن تحطها في كابينة الطيارة على طول، مش لازم تعمل لها تشيك ان في الطيارة. دي بيكون فيها كل حاجة زي ما انتم شايفين، واسعة كبيرة كل حاجة. في ناس بتريح دماغها خالص وبتجيب دي شنطة عادية جدا، شنطة ظهر، وبيقدر ان هو يحط فيها حاجته وبيتصرف هناك بقى، بيروح للمغسلة، بيروح للدراي كلين ايا كان وبيظبط حاجته. اهم حاجة ما تخلوش الشنطة تفرقع، عشان انتوا اكيد هتحتاجوا في يوم من الايام تجيبوا حاجة لبس جديد او تعملوا شوبينج او اي حاجة، فخدوا بالكم من النقطة دي. في حاجات برضو اساسية، يعني مش لازم تجيب معاك 3 بنطلون جينز، ممكن تجيب بنطلون جينز واحد وبنطلون مثلا عادي تاني واحد كمان. مش لازم تاخد معاك 5 جزم خالص، ممكن تجيب جزمة جزمتين بالكتير قوي، جزمة مثلا عشان اللف والجري والحاجات دي كلها، وجزمة تانية عشان الخروج والكلام ده. مش لازم ناخد حاجات كتير وخلاص وفي الاخر مش نستعملهم، فاهم حاجه خد بالك من الموضوع ده. في نقطه تانية، في حاجات تانية اساسيه، وطبعا الاساسي بيختلف من شخص لشخص. يعني انا بالنسبه لي في حاجات اساسيه هوريها لكم دلوقتي. اول حاجه، دول بالنسبه لي حاجات مهمه جدا، دول اقفال. ده قفل الكتروني، تمام؟ ليه؟ لان انا اتكلمت قبل كده في الموضوع ده وقلت ان انت بيكون ليك في الهوستل ثبت كبير تحت السرير بتحط فيه الشنطه بتاعتك وبتقفله بالقفل بتاعك. في كذا نوع من الاقفال دي، في اقفال بقى زي دي كده بالارقام، في اقفال بالمفاتيح زي بتاعت زمان، وفي اقفال زي بتاعت المفاتيح دي بس المفتاح بيبقى مختلف شويه. دي بالنسبه لي حاجات مهمه. تعالوا نيجي لتاني حاجه مهمه، فريش باز. فريش باز ده من الحاجات برضو الاساسيه بالنسبه لي، لان زي ما انتم عارفين بره ما عندهمش اختراع الشطاف، فدي بتحل محل اي حاجه وكويسه جدا وبتكفي ميه كويسه، واختراع بصراحه هايل جدا، ومصريين هم اللي اخترعوه على فكره. بحيي جدا الناس اللي عملته وهو فعلا عملي جدا. في طبعا الكاميرا دي كاميرا جو برو، كاميرا عمليه صغيره ممكن تصور بيها تحت الميه فوق الميه في كل حته، وممكن تاخد معاك نوت بوك عشان لو انت عايز تكتب اي حاجه، جالك اي خاطره عايز تكتبها، او جالك اي فكره، او عايز تحسب فلوسك صرفتها في ايه، ناقص لك قد ايه، كل الكلام ده. هنيجي عند حاجه ممكن تكون بالنسبه لنا يعني صعبه شويه، ان احنا نطبق حاجتنا ازاي. في طريقه حلوه قوي ممكن تطبق فيها حاجتك او بيها حاجتك وبتاخد مكان اقل شويه في الشنطه. يعني مثلا ده تيشيرت طبيعي جدا مفيهوش اي حاجه، هنعمل ايه؟ هنحط ده على ده ونقفل، هندخل الكمام جوه وهنتني دي تانية كده، وهنعمل ايه؟ هنقعد نلف ده، نقعد نرول كده لحد ما نوصل لهنا، ونروح عاملين كده. ده التيشيرت بتاعك. هتقعد بقى ترصص التيشيرتات بتاعتك والبنطلونات وكل حاجه، فهياخد مكان اقل وهتزود مساحه لاي حاجه تانية تحطها. وفي حاجه بنقع فيها وهي ان احنا بنجيب ازايز
اكتر من 100 مللي، واي ازازه اكتر من 100 مللي بتطلع الطياره بتتاخد منك، ولازم تحطهم في كيس زي ده مقفول. في شويه حاجات هقول لكم عليها برضو تتعلق بالبنات وانتي طالعه الطياره. مش لازم تلبسي غوايش، حلقان، سلاسل، كل الحاجات دي. ليه؟ لان اولا هتلفتي النظر ليكي جدا، ثانيا وانت بتتفتشي هيخلوكي تقلعي كل الحاجات دي وهتعطلي الطوابير اللي وراكي، ممكن الناس تدعي علينا. في حاجه برضو لازم تكون معاك، وهي نسخه من كل الاوراق بتاعتك، سواء كان باسبورك، رخصتك الدوليه، اوراق الحجوزات بتاعتك، حجز الطياره، كل الحاجات دي. وبرضو اعمل نسخه منهم وابعتها على الميل بتاعك، عشان لا قدر الله لو حصل اي حاجه يكون معاك باك اب على الموبايل. من الحاجات برضو المهمة اللي لازم تعملها هي انك تعمل برنامج يومي لسفريتك كلها. يعني تعرف كل يوم هتروح فين، هتاكل ايه، بكام، العملة بتاعت البلد دي. وبرضو لازم تقرأ عن كل بلد هتروحها، تعرف ايه المميزات بتاعتها، تاريخها، كل الحاجات دي، لان الحاجات دي مهمة جدا. ومن المواقع اللي ممكن تعمل عليها سيرش هي فيزيت ا سيتي وويكي ترافل. دول ممكن يساعدوك جدا انك تعرف كل المعلومات دي. عشان نعرف معلومات للبلد اللي احنا رايحينها بنخش على ويكي ترافل من هنا، وبنكتب المدينة اللي احنا هنسافرها، نكتب باريس وندوس سيرش. هيطلع لنا كل المعلومات الخاصة بباريس، سواء كانت بقى تاريخهم، الحضارة، شوية معلومات كده عامة. وممكن تختار برضو مثلا تختار من فوق هنا الاكل، انت مثلا عايز تشوف الاكل بتاعهم ايه هو، وهل عندهم اكل حلال ولا لأ. كل ده بتلاقيه في ويكي ترافل. وفي موقع اسمه فيزيت ا سيتي زي ما مكتوب قدامنا كده، بتخش برضو بتكتب المدينة اللي انت رايحها، وهنا مش بيطلع لك معلومات عن البلد، لا بيطلع لك الرحلات اللي ممكن تعملها جوه المدينة دي. يعني زي ما هنشوف كده هنختار ان احنا رايحين مثلا باريس 4 ايام وندوس جو، بيطلع لك بقى زي جايد مفصل ل4 ايام ممكن تعمل فيهم ايه. فاول يوم مثلا طلع لك هنا ان انت هتروح 1 و2 و3، اليوم التاني هتروح كذا وكذا وكذا. وكمان بيكونوا كاتبين التوقيت اللي تقدر تقعد فيه هناك، يعني مثلا ممكن تقعد ساعة او ساعتين على حسب ما هم كاتبين لك. وكمان بيكتبوا معلومات عن اسعار التذاكر وكل الحاجات دي، وهل موجود هناك تور جايد ممكن ان هو يشرح لك ولا لا. بالنسبة للفلوس، قبل ما تسافر على طول هتروح البنك بتاعك، معاك باسبورك وتذكرة طيرانك، وتقول لهم ان انت عايز يورو. بيقولوا لك ان انت ليك ليميت معين على حسب طبعا كل فترة، وعلى حسب اختلاف سعر العملة وكل الحاجات دي. وحاول دايما جنب الكاش يكون معاك كريدت كارد او ديبت كارد او ايا كان، ويكون حتى شغال على النت، عشان ممكن هناك تشتري اي حاجة او تحجز اي حاجة اونلاين. بكده تكون خلصت حالات. ايه هتجيب التيشيرت ده ولا ايه؟ اخلص طيب. خلاص ما ايه؟ طب استنى اخلص الحلقة. طيب بكده تكون خلصت حلقتنا النهارده من خد فكرة وسافر بكرة. اشوفكم الحلقة الجاية، اوعوا تروحوا في اي حتة. انا عمار الحمصاني. هات التيشيرت بقى، هات التيشيرت. سلام يا جماعة. هات التيشيرت يا عم نمشي خد بقى بس، يا عم، خد. انا ماشي يا عم.